بسم الله الرحمن الرحيم. الف مبروك لنادي الزوراء الرياضي. انا مشجع شرطاوي وجيت اساند نادي الزوراء لان ممثلين الوطن، وشكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. مبروك الكادر التدريبي، مبروك للاعبين، مبروك للاداره، مبروك لهذا الجمهور. نقدر ننبه، الدوري راح يخلص وما حاضر يجي جمهور وطاقة ب10 ورغم مخبط الملعب مع الشرير يقولون جمهوركم قليل وجمهوركم قليل. احنا الزعيم العراق، احنا الزعيم العراق. مبروك. اليوم من خبط الملعب، بس احكي من خبط الملعب بس. هاي الحكي شنو هو؟ الحكي البطاقة ب 10,000 واكو بطاقة ب 5000 وخبطنا الملعب، مو البطاقة ببلاش وتعال تخيلك بس طوب. والله العظيم، والله العظيم، يعني الزوراء وياه، يعني مو شوي ما كان. مبروك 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 لجمهور الزوراء ومبروك للاعب الزوراء، كادر التدريبي. ربي من توفيق الى توفيق ان شاء الله حبيبي الغالي. ابارك لك على لا، تخرجت انا. نفتخر بكم انتم كمشجعين زورائيين. ان شاء الله يا ربي التألق والتألق تتحز ولدنا، الحمد لله والشكر، فوز بس ما مختلف ازيد من اكثر ايراد اكثر. زملائك. حبيبي، كان خير على الزوراء، كان خير. نتيجة اكثر. كان خير. ما ادري لو كان خير على الزوراء، كان خير على الزوراء. ما تقدر بابا، ما يقدر يحكي على الرئيس. كان شو سألك مهدي، سألك مهدي. المهم 3 نقاط، مبروك. 3 نقاط هي. ان شاء الله. واحد يطق ان شاء الله يا محمد، ان شاء الله يا ربي الزوراء بعد، يعني هاي اللاعبين المحترفين. حبيبي، واحد يطق لي. خلينا نستغلهم. زين، ليش دائما نشوف الزوراء بالاسيويه افضل من الدوري؟ لا، المباراة. يعني الطرد. ها. طرد أنت. طرد وقوى علينا كثير، يعني فريق حبيبي، على راسي. حبيبي. بس الحمد لله والشكر، ان شاء الله عندنا لاعبين جيدين، المحليين والمحترفين. ان شاء الله الزوراء نفرح لاعبين الزوراء، يفرحوا الجمهور. ان شاء الله. مبروك مبروك حبيبي حبيبي.